صافي ياك. صافي نزلوا نمشيو حنا جديده. احنا قطعنا التيكيتا هنا، كنمشي كندخل الى عندهم. ها هما كتلبس barrière هنايا باش كيتحقق عندهم التيكيتا وكتدخل. ايوا مزيان. بغيتي تمشي سير. سير سير صافي سير. وعليكم السلام ورحمة الله. مرحبا، الاسم فؤاد اشبك من مدينة تطوان، بالضبط مدينة ماتين، شمال المغرب. اولا كنشكروا المنظمين المصاهرين على هذا المعرض الدولي للفلاحه اللي تبدا نهار 21 في الشهر وغادي يبقى حتى نهار 27 في الشهر. وصراحة عجبوني بزاف د الحوايج ما نقدرش نوصفهم لك. الاكثرية la partie ديال الخيوله وديال الماشية كاملة بالصغيره والكبيره، وعجبوني المنتوجات اللي معروضة هنا بزاف، لا سيما اش كيقولوا المواد الفلاحية حتى هي. صراحة كلشي زوين. صراحة اول مرة كنحضر لهذا المعرض الدولي، الصراحة شيق وباهر وعجبني بزاف، وان شاء الله لنا موعد معاه ان شاء الله في الدورة المقبلة ان شاء الله، وكل عام ان شاء الله غادي نحضروا. شكرا بزاف، الله يسر الامور، شكرا بزاف. زرت المعرض الدولي ديال الفلاحة ولا كتشرف؟ اول مرة. السلام عليكم. بعدا نشكر الاذاعة على التقييم ديالها لهذا المعرض هذا، واول مرة جيت لهذا المعرض ديال مكناس، وتقريبا جميع المجالات هنايا متنوعة، و zone تيمسك واحد ال zone، واغلبيه اللي بهرني هنا هو ال zone ديال المواشي اللي فيه جميع الاغنام، الابقار. هذا شنو هذا أسد؟ جد الفيل. الجد ديال الفيل. الجد ديالو هو هذا. بقى كان صغير كيتطور يتطور توصل International. تكبر دابا. تلقاي l'international دخلي تما راه كاين كلشي. هو الجد ديالك، السلف ديالو. ما شاء الله، شحال؟ 52 مليون سنة. هادو العظمين ديال الساق ديال الديناصور سميتو titanosaure. على الصورة ديالو ها هي. على شحال كيعود المساهم هذا؟ هذا كامل هادو نقارضوا في 66 مليون سهم. 66 مليون سهم. باقي الاثار ديالو هذاك راه هو. هذا عظيم الفخير. الفخر ياك. العظم ديال هو ديال هاد الديناصور. هذا الفحطه ديال الديناصور، العظم ديال الفحطه ديال الديناصور. هذا الشكل الثاني. الفك السفلي ديال التمساح. الفك السفلي ديال التمساح. سميتو ديروزوريس. ديال ديروزوريس. شحال كيعود الانسان هذا؟ 47 47 مليون سنة. وهذا أستاذ ديالي؟ جمجمة. جمجمة التمساح. نقارض 47 مليون سهم. أهم حاجة في هذا الشيء هذا كامل هو هذا هو الموزازور. الموزازور هو الديناصور ديال البحر. الديناصور ديال البحر. هذا هو نقارض 66 مليون سنة. هذا الطول ديالو 12 متر. 12 متر. ودابا هذا شنو هذا؟ شنو؟ غير الجمجمة. غير الجمجمة ديالو. كاع. بحال اللي كنقولوا مبريسيا. بريس. مدهور. بريس. وهذا هو؟ هذا كما قلنا هذا موزازور. فيه 12 متر. سميتو باراسو تيتانورويس. هذا حتى هو موزازور سميتو اليزوريس. هذا بحال هذا صغر حجمه. صغير. فيه 4 متر. بحال اللي قلتي دابا المش. شنو هذا كيبان لي بحال العمود الفقري ديالو. العمود الفقري العند ديالو ما كاملش. شكرا بزاف استاذ. شحال العافية. الصحة. بالنسبة للرقاصات البيض. ديال الدجاجات. هذا شحال ولد الحاج؟ هذا 1000 درهم. 1000 درهم. انا ما جا ايمن. هذا 1000 درهم. تبارك الله، اللهم بارك. انا ما جا ايمن. 1000 درهم. شتي. 1000 درهم الايام ديالنا كنا كنجيبو بها الحولي، دابا كتجيب بها الفلوسه. نعم نعم ماشي. صيدنا عامل جاي عامل عاش. علاش قطعت؟ عاود عاود عاود. انا لا عاود. علاقة الوالدين بتعاون بناء وتسعى لتفتح آفاقا كبرى أوسع منصة فريدة للتبادل والتواصل حول رؤية واستراتيجية التنمية المائية بالمغرب، مناسبة للتبادل من مختلف القطاع الفلاحي الوطني والدولي. أهلا وسهلا بكم في أقوى لحظات الملتقى الدولي للفلاحة. يلا ادم هو. هذا 35 35 واحد 200 متر. يلا تونيز ديال بغيتي ديال deux tonnes ياك. 450 450 وهذا 550. وهذا شحال تيدير؟ بحال حنا ما غنديروش الفرق ما بين المسنن وكذا، بحال نفس. مرحبا. هذا واحد carte visite خليها عندك. لا لا. ماما. يلا زيدوا زيدي قدام. اس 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 اتاك اتاك اس. اس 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 اس. اجي معاك الزاج. هاسكي والبين كان كيتبان. هذا كنت خلصت شي مليون و200 واقيلا. ارحم.